اعطي له حقه. على شحال حقه؟ شحال حقه؟ يجي على 9 ضل يتكيف باقي تاع الدخان، جي توري لي والله ما خدموه. اروح تعرق قال لك باغي تخلص، اروح تعرق. شحال له؟ اعطي له حقه. على شحال حقه؟ شحال حقه؟ يجي على 9 ضل يتكيف باقي تاع الدخان، جي توري لي والله ما خدموه. اروح تعرق قال لك باغي تخلص، اروح تعرق. اروح لك باغي تخلص، اروح تعرق، نعطيك 500,000. اروح قابلني هاك بنهار ما يبغوش يتعبوا. احنا هذه شيبتنا، هذه شيبتنا. لا يبغوا يخدموا بنهار. اسمع خليني نهضر معاك. شلون نسمع له؟ هو يسمع لي ماشي انا نسمع له. قديم عليك في الصنعة. هو يسمع لي. شكون مولا ميتي؟ هذا مولا ميتي، انا مولا ميتي، انا معذبتنا. انا مولا، شوف ما تقوليش يا محمد، انا مولا ميتي في كلش، في la maçonnerie، في الفلاحة، وين تقيسني نجيك. الله يبارك يبارك فيك. انا تبعتني la maçonnerie تخدمنيش بالنهار وما تخلصنيش بالنهار. ما تغلطش الناس في اي بلاصة. كيف ما تغلطش الناس؟ هي اللي راه يتعلم يخلص بالنهار. ما تغلطش الناس اللي راه يتعلم، اللي يتعلم يخدم بالنهار. اسمع، ماشي يتعلم، انت راك خدام عند روحك. ايه، واللي خدام بالنهار ماشي كيف كيف. ماشي كيف كيف، ما يعرف، ما يعرف. لا يعرفه، فيعرف يعرف يروح يخدم l'attache كيف يصور 800 في النهار البليسه. انت هذه رزقك، نهضروا له هذه رزقك. انت تجي خدام بالنهار تخلصوا ب 400. ما نخدموش، كيف نخدموا بالنهار؟ هذه خسر رزقيو. هضر هكاك، خسر رزقيو. نعطيك 800,000 تخدم لي رزقي مليح. كيف نجيبك تخدم بالنهار؟ كيف تقول لي نعطيك 100,000؟ تقول لي نعطيك 500 للنهار. اي تعرف تخدم، روح تخدم. ايش كيف خدمتها؟ عطي لهم 400. شكون؟ علاه تكذب على الناس؟ علاه تكذب على الناس؟ قالوا 400 درلوشي. ولا 400. هاي راه يخلص هذا بالنهار ب 400. قبض 13 هذا. خلينا نهضر معاك. قبض 13. انا ما نخدمش عند الناس. اي قاعد روح تخدم. خدام عند روحك. ترى قاعد روح. اسمح لي، خلينا نهضر عند روحي. اي وين نروح نخدم عند روحي؟ انا نقبض 13 ما نخدمش عند الناس. خدام تاع يا ما نخدمش عند الناس. معليش تا دوكا هو يخدم. هذا اللي راه يسمع، هذا اللي راه يسمع ما يفهمكش. تا خدام عند روحك، هذا خدام عند روحه يصور 400,000 في النهار، بصح الخدام تاع النهار ما يخلصش 400,000. ما تقولش هو يخلص 400,000، ما تقولش نعطي له 400,000 في النهار. خدام بالنهار، خدام بالنهار. خليني نهضر معاك. خدام بالنهار يكذب على الناس. علاه يطولوا؟ هذا يكذب على الناس. علاه؟ هذا راه خدام عند روحه قابض 13، خدام تاع النهار يخلص 400. اي يخدم ورا اللي راه يخلص ب 400، ورا اللي راه يخلص ب 400. شوف روح لل chantier اللي راه يخدم ب 100,000. روح شخصي يخدم مسكين 5 سوايع ب 100,000. trafic، روح شخصي على trafic. هذا انا نخدم في ال chantier ما على باليش. هذا نخدموا في الشلاضه، نخدموا بصح بشرط. هذه البحيرة هذه فيها طولات، فهمت؟ انا ما نحقروش. يبغي يدخل معايا شريك، يدخل معايا شريك. يبغي يخلص يخدم بالنهار نعطي له 500,000 في النهار، بصح بشرط ما يسامينيش، نعطي له طوله. انا كي نخرج طوله نستناه، ما يخرجهاش ما يخلصش. وانت واش رايك، نخرجها ولا ما نخرجهاش؟ اخويا انا هدر لوش. خرجها تمرمد معايا، تخرجها. شكون اللي يتمرمد؟ خرجها يا ودي، تخرجها يا ودي. شوف مسكين كيف صار له. شوف يا ودي، هادو ماهوش باغي يوقف. على مش باغي يوقف. خليني نهضر معاك. على مش باغي يوقف. هادو صحاب الميتين، هادو كاع صحاب الميتين نعرفهم انا. بعد تقول لي تمرمد ما تمرمدش. قبل ما يبدا يخدم. ماشي خدام، ماشي خدام، ماشي خدام. هذا قال لك ما عيطليش. لا حنا نهضروا ماشي ما عيطليش. لو كان ماشي كل واحد. انا ما نخدمش، انا ما نكذبش عليك، انا ما نخدمش، انا واحد من الناس ما نخدمش. خليني نفهمك، هذا غلط الناس. دوكا هذا يخدم عند روحه، راك فاهمني؟ وعلى بالك شحال يدي في النهار؟ يدي 500,000 وربي يزيد له، راك فاهم؟ وربي يزيد. بصح كاين ناس راهم يخلصوا 100,000، يخدم راه 5 سوايع يخلص ب 100,000، مضرار ما عندوش. ما نكذبوش، ما تقولش خدام بالنهار يخلص 500,000 او يخلص 100,000. ما يخلصش مليح، ما يخلصش مليح، هم يحقروهم. دخل تجارة ما يخدمش عنده بالنهار محمد، يبدل خدم راسه محمد. يدي معاه بغى يخليها، قال لك انا ما نخدمش، مانيش عارف. ما عنديش دراريه، célibataire هكا صاري الاول، حوسها خابزه، فهمت؟ يقول لك الخدمة ما كاش، على الخدمة ما كاش، هو تخدم تعرق تعيا تتعب، فهمت؟ تروح تريح، يحلى لك الرقاد، يحلى لك الليل، يحلى لك كلش. دوك انا نستنى في الليل ب 10 عينين بروح نريبوزي، باه الصباح نصبح فرحان، فهمت؟ بصح باه تبقى ديما قاعد تقول لي خدمة ما كاش، تكره الليل، تكره النهار، تكره كلش، خوك تكره صاحبك، تكره كلش. خبزه حلاليه، خبزه حلاليه هذاك كيما هكا كيما نقولوا. بلا دراهم نخدم انا، والفته نخدم انا، سبق ما عنديش دراهم ونخدم، وما نخدمش la maçonnerie فيها trafic بزاف، لا عندها درت كلش. وين راه تخدم؟ الفلاحة هي من احسن. وين راه تخدم؟ شي قال لك تعمل الفلاحة، فلاحة. لا حاوشني تخدمش بالنهار. فرش الفراز هذيك 900,000 في النهار ولا ما نخدمهاش انا. سني ما نخدمهاش. لا انا تربيت فيها مهم. ما كاينش تراب ما خدمتش فيها. الجيري 360 تتمنى لكم رمضان كريم.